Écoute, fils. Voici le métis, café crème, l'MC, cappuccino, criminel au MIC. Si t'es pas de chez nous, c'est nique le taf. السلام عليكم خاوتي، السلام عليكم خياتي. كيما راكم تشوفوا اليوم c'est pas ماشي test، ماشي gameplay، ماشي un let's play. اليوم je vais éclaircir certains points، نقولوا éclaircir، ça dépend. نبين شي عفايس، راك شايف كيفاه، ونحكي les projets ان شاء الله، وكاين les projets راهم يتخدموا. Tout d'abord شغل نفتحوا هاد la طاقة ونغلقوها، est-ce que يقولوا طاقة، ما على باليش. المهم نفتحوا هاد la parenthèse، ايواك la parenthèse مليحة. نفتحوا هاد la parenthèse تاع les critiques وشغل العفايس هادوما. Les critiques انا موالفهم، les critiques ما عندي واحد 3 ans هما غير يطيحوا عليا، normal موالفهم، parce que قبل ما نبدا ندير هاد les tests كانوا عندي les projets واحد اخر وعندي des autres vidéos في يوتيوب ما علاقاش كاع ب les tests تاع ال gameplay تاع les jeux. Les critiques طاحوا عليا، شغل انا شغل موالفهم انايا. يبا لحقني واحد les commentaires، généralement les commentaires اللي يطلقوهم لي العباد généralement تسمى كاع ملاح، ماشي قال واحد مليح وكاع عيانين. عندك واحد 2% عيانين، راك شايف، باقي كاع بارك الله فيهم. راني ن répondi لهم، نقول لهم يعطيكم الصحه و ça fait vraiment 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 ça fait plaisir plaisir خاوتي كي راكو ديروا لي هكا l'encourage هذا، والله ça fait plaisir، grand grand big up، merci beaucoup. À part ça يحكيو قال واش راك دير، c'est de la merde، اللي يقول لك j'ai pas eu ce commentaire là، مازال ما جاني واحد هكا دوكا، راني نستنى فيه d'ailleurs. جاني critique قال لي ما تخسرش كي دير les tests. باش نفهمك خويا، و répondيت له هذاك السيد، باش نفهمك خويا، انا ما انا كي ندير les tests تاعي ماشي نيتي من الاول نكون ناوي نخسر، mais y a des jeux وين شغل tellement tellement نكون à fond في ال jeu. شغل نعطيكم la sensation تاعي انا، ما تحبوش est-ce que تحبوا texte تاع jeu هكا écrit؟ Je pense pas. شغل نعطيكم la sensation، شغل نخليكم راكو قاعدين معايا، شغل انا كيف كيف relation. Je me laisse aller، ما نفيقش روحي. داير في الحومه، ما في الحومه نحكي هكا انا، ما حتى يقولوا لي في الحومه اسمع oui احشم، ما شغل je me laisse aller. شغل je me laisse aller، après يسورتيو des mots vulgaires ولا لا لا. Chaque vidéo كي يكون composée هذيك تكون composée فيها شغل les mots vulgaires، راني ندير في ال début تاعها attention c'est le كدايا est vulgaire كدايا، اذا راكم accompagnés غير ما تشوفوش. فهاديك la vidéo نسيت، فهاديك la vidéo شغل ما فقتش ولا نسيت، المهم ما درت لهاش هذيك. واش قالوا لي في ال commentaire؟ خويا ما طيحش كي دير les tests تاعك. يبا نقول له انا بيك بنادم هكا، واش زاد ما تبهدلناش. يما انا هذيك اللي نشعتني. قول لي خويا ما تخسرش، نقول لك يا خويا اقسم بالله، نقول لك خويا الله يسترك اسمح لي، نقول لك c'est attentionné واسمح لي وان شاء الله ما نزيدش نخسر هكا. باش تقول لي ما تبهدلناش، شكون انت اخو؟ شكون انت تحكي معايا؟ شكون انت تحكي معايا هكا ما تبهدلناش؟ ما على باليش. روح خلينا tranquille، العباد راهم يخدموا tranquille. احكي معايا انتيك، والله اقسم بالله ما تلقى واحد خير مني. تبدا تقول لي ما تبهدلناش وما على باليش. خلي يا خويا العزيز، خلي العباد يخدموا خدمتهم. Parce que شغل كاش نفهمك، respectيني respectيك صديقي. احكي معايا انتيك، والله نحكي معاكم gentiment انايا. باش شغل نغلقو كاع هاد la fenêtre، c'est bon. ان شاء الله نكون فهمني السيد هدايا. و كاش واش نقولو تانيت، نقولو صديقي اذا شغل عندك problème معايا ولا. On a dépassé شغل هاد العقليه، c'est bon، فتناها هاد العقليه. هنايا نكالمي روحي دوك شويه. شغل العقلية هذيك c'est dépassé. كنا صغار، كنا نجياحو، كنا نضاربو، كنا نديرو العفايس، درنا الهداد، درنا العفايس. Maintenant c'est dépassé. عندك problème معايا يا خويا، عندك problème مع les vidéos تاعي يا خويا، ما تشوفهمش. واش نقول لك انا؟ عندك problème مع les vidéos تاعي، ما تشوفهمش. À part ça, soyez respectueux خاوتنا. و دوكا c'est bon، دوكا نولو l'essentiel. C'est bon، خلونا من هاد التمسخير هدايا parce que حنا كلاشينا زمان. دوكا c'est bon les clashs. المهم، parlons دوكا شوية sérieusement. Les projets كيما كنت تشوفوا، اني داير let's play sur Skyrim. Skyrim راكو تعرفوا l'aventure مع الزوابري ودور Skyrim. انا رانا في session 2 حبست. Normalement session 3 حتكون quête principale، حتكون محسوب suivi تاع الاخر، ندير la quête principale، وان شاء الله تعجبكم و soyez à l'écoute. À part ça, les projets يعني في ال futur، هاني درت un let's play sur le jeu Dead Light. Je sais pas si vous connaissez. المهم، كي تهضروا معايا راني ندوز لكم les vidéos تاع ال jeu هدايا. Je pense pas les vidéos بالك تصور ولا ما على باليش. مهم، ال let's play مع واحد صحيبي وليد حومه، c'est pas un testeur، وليد حومتي هو. شغل انت قلت له واش تشبالي نجو سيد، نعيطوا له تشبالي حنا. قلت له واش تشبالي تجي نديرو test كدايا؟ قال لي فيها. Alors درنا لكم un let's play sur le jeu. ال let's play épisode تكون فيها 25 minutes, je crois. Il est divisé en 9 épisodes ولا هو كلش راهو prêt. C'est bon، المونتاج كدا دوك يبدا نوبلودي فيه. ان شاء الله يعجبكم هاد ال let's play، و vraiment vraiment حاجة شابه خاوتنا. C'est bien programmé، mixage تاع الاخر c'est bien, il est bien fait. وتاني تاع عندي un let's play projet ان شاء الله نديرو sur Assassin's Creed 3، هادي قلتها من قبل. Assassin's Creed 3, c'est un jeu que je l'attends trop trop trop, j'ai hâte. مازال ما خرج je crois على 2 jours هكاك، ça dépend وقتاش راكم تسمعوا فيا. Let's play sur le jeu Assassin's Creed 3، ان شاء الله يعجبكم ونديرو complet complet complet. À part ça، اصبر تشوف واش نقدر نقول لكم تاني. نحكي لكم شوية واش صرا ces derniers temps. Eh ben oui, ces derniers temps j'ai شغل كنت ندور، حبيت انا ندير un test sur le jeu Minecraft. Je crois كاين بزاف اللي يعرفوه le jeu Minecraft، كاين des autres testeurs دايرينو. À part ça، كي حبيت انا ندير un jeu على Minecraft، كيما اللي يعرفوه يعرفوا بلي le jeu il est trop compliqué، شغل فيه بزاف عفايس، compliqué شويه. Alors حبيت نشوف les tutos كدايا باش في ال test تاعي نكون انتيك. طابيت Minecraft sur YouTube، واش جاني؟ جزائري. او قلت كاين. Avant ça نحكي، avant ça ما كنتش عن بالي بلي y a des autres testeurs. Avant ça, ça remonte à un mois de maintenant، تسمى من دوكا قبل ça remonte على واحد شهر. Avant ça ما كنتش عن بالي بلي كاين les testeurs، ما شغل ما كنت عن بالي، ما كنتش عن بالي les commentaires، ياكو فاهميني؟ كنت عن بالي بلي. طابيت جزائري، دخلت له واسمو Algerian Player. Algerian Player normalement تلقاو، ما عن باليش اذا player algérien ولا Algerian Player. نحييه هو كولد، خويا كولد جمال، نحييه parce que السيد franchement يعطيه الصحة. من ديك ال période دوكا وهنا رانا en contact. خويا جمال c'est un testeur Oran، وهران للهيك شويه، والله ما نكذب عليكم وين exact، mais هو من وهران شوية لهيك، والله ما عن بالي البلاصة exacte, mais c'est un bon testeur, c'est un pro Photoshop. Je vous invite à aller voir ses vidéos خاوتنا، parce que vous كي تشوفوا les vidéos تاعو ما تامنوش، قولوا ça peut pas être vrai, un Algérien peut pas، ما كاش Algérien دار عفايس كيما كولد. قول له grand big up parce que il est trop trop fort وشغل très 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 gentil. D'ailleurs دار لي un petit interview، ريبونديت له على les questions تاعو. Normalement مازال ما طلع دوكا l'interview. وش قلت لكم كي دخلت تما شفت ماينكرافت جزائري، دخلت طابيت له، بعثت له un commentaire، قلت له صديقي انا تاني ندير les tests، اذا حبيت نكونوا en contact انا وياك، محسوب بالك نديرو des projets ensemble بالك. قال لي ما كاش كاع مشكل، قال لي اعطيني la chaîne تاعك ندخل ليها واعطيني سكايب تاعك نقصرو. قلت له ما كاش كاع مشكل، عطيت له، عطاني، بارطاجينا هكا الاخر. Après قال لي والله vraiment عجبتني، الله يعطيك الصحه. قلت له merci beaucoup. شغل قصرنا على ال monde هذا، كيفاش l'actualité في l'Algérie، كيفاش est-ce que فيه avenir. L'avenir c'est le public. واش نقدر نقول لك انا، عفايس كيما هادو c'est tout ال public، ما كاش منها يقول لك دايا ولا عفايس كيما هادو، c'est ال public اللي juger est-ce que كاين avenir، ما كاش avenir، est-ce que كاين كدايا، est-ce que نقدروا نديرو projet في هاد العفايس. Et ben en pleine discussion قال لي انا j'appartiens un groupe واسمو Game DZ. قلت له ah bon، كاينين تاني واحد اخرين؟ قال لي ben oui، قال لي كدايا وكدايا، دار les relations معاهم. Et ben هذاك ال groupe قال لي فيهم تولي دير تبارطاجي معنا les vidéos. D'ailleurs منا وروح les vidéos قعدوا يتبوستاو في la chaîne تاعي، mais تكون actualité في هذاك تاع Game DZ. La page تاعها راهي في la description، تحبوا تروحوا تشوفوا، تروحوا تفيزيتيو هذاك la chaîne. واش نقدر نقول لكم، ال let's play تاع Assassin's Creed كاع حيكون تما، و let's ماشي let's play واحد اخر، بالك لعبوا mais ابوندونيت انا هذاك، شغل واعر بزاف، c'est bon، عييت خاوتنا. هذاك تاع ال Super Meat Boy normalement تلقاوه تاني في هذيك la chaîne، je l'ai découpé، excellente qualité تاع Meat Boy. Assassin's Creed je crois تكون qualité شابه، parce que les logiciels بديت نتحلب كيفاش، الحمد لله، كيفاش ندير، كيفاش كدايا. Alors هادو هما les news تلقاو dorénavant. Let's play برك تاع Dead Light هذا je crois نبوستي في la chaîne تاعي، و je sais pas بالك نبوستي في تاع Game DZ، je sais pas، ما مازال ما هدرت، parce que شغل لي مستكلف ب Game DZ هذا ما راهوش يبان كاع، مانيش نتلاقى به. المهم Assassin's Creed c'est sûr يكون في هذيك la chaîne، Meat Boy، Super Meat Boy تاني تيكون في هذيك la chaîne. تحبوا تشوفوا les testeurs واحد اخر كاينين، لي الاخر كاينين في la description. خاوتي روحوا شوفوهم، ça fait toujours plaisir. عجبك la vidéo دير j'aime، laissez commentaire، posez les questions خاوتنا، ça fait toujours plaisir. وعلي راهم يبروبوزيو لي ديرنا هاد tel vidéo tel vidéo، قول لهم tous vos commentaires، شغل راني شغل كل commentaire راني نعطيه قيمته، مانيش قال نباكلي ولا لي بروبوزالي كيفاش نديرو multi، لي بروبوزالي على un tel jeu ولا un tel jeu، قول لهم normalement كاع حيكونوا هادوك. ما تقلقوش روحكم كاع خاوتنا، رانا هنايا وانا نبارطاجي aussi. و les blagues واللي تشوفوهم هكاك خاوتنا ne prenez pas ça à la première personne، ça reste du second degré، ça reste de l'humour. خاوتنا انا هنا نقصرو، نجوزو وقتنا، نضحكو ونحرشو، و j'espère نبارطاجيو un bon moment. و merci beaucoup et à plus، oh yeah. Gros, tu valais pas mieux que ça. Ah, si t'as pas compris, fini les East Side, West Side. Gros, tu valais pas mieux que ça. Gros, tu valais pas mieux que ça, mieux que ça. Gros, tu valais pas mieux que ça. Gros, tu valais pas mieux que ça, mieux que ça. Gros, tu valais pas mieux que ça.